وارد صديق لي. السلام عليكم، شلون عمي؟ ها حبيبي، مية هلا. شلونك صادق؟ ايه الحمد لله، تفضل. شلونك؟ عندي بضعة. ايه على خير بيه، مية هلا وبعدك. لا قطعة مال قماش. قماش. ايه ما فارق، غير تجيني ورا العيد حتى تفصل للعيد الجاي. احضر الفشخة قبل عورة. ايه قطعة ايش رايد؟ اريد اسوي سروال بس مو هذا اللي ببالك. شنو هو؟ انا اقول لك شلون. كون بي اثنين حجوله جوا. ايه واثنين صخور ورا. معروفه. وفتحه جوا الركبه. مفرغه هاي. ايه. ايه وجيب واحد يحب واحد. ايه هذا جيب شيء اكيد خلي بيه جت للصخور. واثنين جيوب ورا، بس اهم شيء بالموضوع. ايه قل لي شنو هو؟ شنو هو؟ اريد اكون خارط يبين جوكي. خارط؟ ايه. الله يطيح حظكم، خرطتوا العراق خرط. شو اسوي؟ حتى نجذب انظار العالم ولا ايه تنجذب انظار. ليه لا جيب تاخذ لك ساعة او وتيجي جاهز. الف رحمة على والديك عم صدوق. في مال. حبيبي. في بس خلص قبل العيد. حبيبي الله وياك. بدل وهاي يا شيخ. الله وياك. الله وياك. ايه هاي عوزي. السلام عليكم. حبيبي شلونك عم صدوقي؟ بعد قلبي. شلونك زين؟ الحمد لله. عمي تفضل. البناطيل خلصنا لا؟ يا بطل. البنطلون مال صار له 5 اشهر عنده محمر. يا بطل شنو هذا؟ عمي هسه خلص لا لا. شنو لونه؟ ابيض واسود يمكن. حيل ايش كثر قديم؟ انت ما عندك ذوق، عندك قاعد بقلبي. عمي جانا العيد تدري اريد البسه. ما تاخذ لك شهر وتجيني بعد. شهر يحمض بالزايد. لا تخاف عليها، اعطى مثل عمي هسه شلون؟ دبر لي اليوم لازم تخلص لي اياه. هسه اعطيك اياه بطرونه. اي والله. تفضل. شنو هذا عمي؟ سويت لك بس الرجلين، بعد كم يوم تجي تاخذ الركب. ايه بس يندني هيك يعني؟ ايه حتى يفيدني الحشيه، شيء يفيدك دوره. فرق مرة يعني. ايه بعد شيء تريد. زين والتكي الثاني شلونه؟ تجيني بالشتاء لان هذا صيفي. ايه هذا صيفي وبالشتاء ذاك. اكملك للركبه. زين شلون الربطه؟ ايه بخير من الركبه للمتون. وادعي لي. زهقتني عمي انت. احمد الله على والديك. عمي اريدك تخلص لي اياه. ومو صوتك. ادري بصوتك. عمي خلص لي اياه. روح بعد شهر تجيني تجي خالص. روح. في مال عمي. شنو؟ في مال لا. الله وياك. هذا هذا وياك. هذا وياك. هاي الناس تعبان. والبطرون موجود. مرحبا ابو صادق. حبيبي شلونك؟ مية هلا. شلون صحتك؟ شلونك؟ عاش من شافك. الله يسلمك، شلون صحتك؟ والله الحمد لله. عديت من نار اسلم عليك، عمله نادره صاير ما تنشاف. اي والله ما اطلع. اي والله. والشغل مشوم عليك وصار بالعالم كالعاده. شو اسوي؟ يوم فتح بالمحل ما يتشوم علي الشغل، قلت اروح حتى يجيني كله. اي والله. شلونك شو اخبارك؟ والله جاي اضرب بهاي القوله مال واحد هيك على البار، صار لي سنه ونص اضرب وياه اوتي. والله انت الزباين يجونا كلها على المرام. كلها على المرام. اقول لك ابو صادق صدوق شلونه؟ والله صدوقي وين؟ زين؟ ايه مرتاح؟ الحمد لله. ياكل يشرب؟ الحمد لله. اخوه ما تبسطه؟ لا الحمد لله. ضايج؟ الحمد لله. يعني ما يضايج، زين. شو تريد؟ والله جيت اخذ رايك بهذا القماش، اريد اشوفه زين مو زين. قماش جديد؟ جديد استوني اخذته، قلت ابو صدوق هو اللي يشوف لنا اياه. دير بالك على كيفك ابو صادق. شنو هو؟ اصلا هذا مو خوش قماش. ليش؟ تريده يرجع مضبوط؟ اي. تخلي 3 ايام بالقاصر تنقعه. اي. وتضربه حراري. شنو شاملغ مال سايبه ابو صادق؟ مو شاملغ مال سايبه، بس هو هذا هيك قماشنا. يعني هذا الحل عندك؟ اي اقول لك هسه عوفني. ها؟ اي محتاجك بشغله. قول. سمعت عنك انت تكتب شوية هيك شعر حب وهاي سوالف. وصلتك؟ اي. او تحب؟ لا مو اكتب ومو شاعر، بس شنو هيك شوية يجي ببالي اكتب على الفراغ. اريد تكتب لي شعر. شي عاشق ابو صادق؟ لا. ها؟ بس ليش ايش عاشق؟ لا. ولا عبد واحد. ما تستحي؟ جاي اقول لك شعر مو على الحب. ها مو على الحب. إيه. شفت هذا جيراننا. إيه. ابو الخياط. ايش بيه؟ قاطع رزقه، اريدك تكتب لي قصيدة. نعلك سلفه سلفاص، انت تحكي ابو صادق. خوش. لك اعتبر القصيدة كملت. وهسه اكتبها هسه يمك هناك واقرا لك واغنيها لك اذا تريد. يلا روح اقعد واكتب. ها ريسي لطيف اقمش. واكتب لي اياها. اقول لك ابو صدوقي. شوابك باقي حبايه واحدة شوي ويطفى الجهاز. هسه خليني اروح اعشى. يلا كمل. حاولك بشر. خلصت ابو صادق. تعال تعال سمعنا تعال. احلى قصيدة لعيون ابو صادق، وهذا بوجهك. ايه. اسمع اسمع ابو صادق اسمع. اسمع. يا ناس اريد انا انتحر، جيبوا لي الرشاشه، جيبوا لي الرشاشه، خياط شات النشتي ما كمل الدشداشه، ما كمل الدشداشه. يا ناس اريد انا انتحر، جيبوا لي الرشاشه، جيبوا لي الرشاشه، خياط شات النشتي ما كمل الدشداشه، ما كمل الدشداشه. اقطع روحي يا يمه 7 ساعات عد امه، اقطع روحي يا يمه 7 ساعات عد امه. واحكي وياي يقول لي وانا عندي بس اصير، احكي وياي يقول لي وانا عندي بس اصير. دخيلك قل لي شنو يصير، دخيلك قل لي شنو يصير، وشك وصيرا باشا، وشك وصيرا باشا.